كاين قزبر ومعدنوس، وكاين هاد الجوج اللي معروفين وما عمرنا قدرنا نفرقوا بيناتهم، حبه حلاوة والنافع. النافع تيكون طويل وخضر، وحبه حلاوة كتكون مكركبه شي شوية وقهويه. غنعطيك واحد المشروب غتشكرني عليه في رمضان، حيت غيعاونك بزاف. فاش المشكل اللي كاين في رمضان هو الهضم، تيعاونوني في الهضم، تيقادوا لي الامساك اللي كان عندي. الامساك خصوصا في رمضان شنو كاين؟ كنقصوا الالياف، كنقصوا الماء، كيولي عندنا امساك. فمني تتكون تقولبتي شي نهار ودرتي شي فطور مزيان، هز معاك قريعه الماء. بالنسبة للرجال معلقه ديال النافع بحال هكا، ديما خصني نريب الحفلة. وبالنسبة للنساء غتزيد معاها شي شوية ديال حبه الحلاوة، تتقاد les hormones، بجوجهم تيقادوا ليا les hormones. النساء اللي تيكون عندهم دوره شهرية مخربقه، الام، اعراض قبل ما تجي الدورة الشهرية، الغازات، فحبه حلاوة والنافع تيقادوا ليا الهرمونات، l'œstrogène. النساء هادو ما خصهمش يخطاوكم. انت درتي واحد المشروب اللي غيعاونك انك تحيد الغازات، غتهضم مزيان، فيه مضادات اكسده، مضادات التهابات، الجهاز الهضمي ديالك غيولي مرتاح. بالنسبة للنساء اللي كيرضعوا، النافع وحبه حلاوة ديروه في اتاي، كيزيد الحليب. منين تاكل شي ماكله مزيانه غدير قريعه ديال الماء، غدير فيها معلقه ديال النافع، شوية ديال حبه حلاوة بالنسبة للرجال، معلقه ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوة بالنسبة للنساء. غتسدها بحال هكا، غدير لها هكا وغتخليها معاك. ملي غتمشي للجامع، تمشي للقهوة، غتحطها حداك وغتبدا تشرب. ولكن جلس في la terrasse، حيت الدراري صحابك ما كانوش مسؤولين ملي كنتي في الفطور كتاكل. partager لي هاد المعلومة مع صحابك واكي.